ازاي نتخلص من خطوط الجبهة وال111 بطريقة فعالة 100%؟ مساج وتمرين، وازاي نراقب نفسنا عشان ننجح 100%. يلا بينا. بسم الله الرحمن الرحيم. النهاردة هتكلم عن خطوط الجبهة وال111، وده بسبب التوتر. ممكن يبقى عندك 20 سنة أو 30 سنة وعندك خطوط في الجبهة وعندك ال111. مش شرط، ملهاش دعوة بالتقدم في العمر، هي بتظهر في التقدم في العمر، بس ممكن تبدأ بدري قوي. طيب أنا هنعمل المساج وهعمل التمرين الأول وبعد كده المساج، وبعد كده كلام مهم لازم تسمعه. أول حاجة هعمل التمرين صوابعي كده، في نقط هنا عضلات 1 2 3. هحط 3 صوابع دول كده، خلي ده مسنود برضو وهبدأ أرفع عضلات الجبهة. مش هرفع حواجبي كده، لا، هرفع عضلات الجبهة كده. يعني هتلاحظوا ان ايدي هي اللي بتتحرك. عايزة اوريكم العضلات دي بتتحرك لغاية قفانا من ورا بيتحرك. العضلات كلها بتاعة الراس اللي هي أساس التجاعيد، فروة الراس دي أساس التجاعيد كلها بتتحرك، مش حواجبي اللي بتتحرك. أيوة. ما بضغطش جامد، بحط صابعي كده على النقط، أو لو مش قادرة أظبط دي ممكن أعمل كده. التغيير مهم قوي في وضع الإيد وفي العدد. هبدأ ب10 عدات واوصل لغاية 50 عدة. هحط لكم رابط الفيديو اللي فيه الجزء الأول من تمارين اليوجا للوجه في صندوق الوصف. كويس. هعمل بقى مساج. كويس، يلا بينا نعمل مساج. أول حاجة همسك العضلات بتاعة الحاجب كده برفق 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 برفق. الأفضل عشان أخد نتيجة هايلة همسك عضلة كده برفق لمدة، في الأول هعملها لمدة 10 ثواني، وأنا بزود العدد هزود الوقت بتاع اللي أنا ماسكة فيه العضلة، بوصل لدقيقة. باجي هنا، على فكرة الطريقة دي كمان هترفع الجفون. العضلات كلها ماسكة في بعضيها بأربطة، لازم نقوي كل العضلات. بمسك كده لمدة دقيقة، وبعدين بمسك كده أتأكد إن أنا ماسكة العضلة برفق لمدة دقيقة. هبدأ ب10 ثواني لغاية ما أوصل لدقيقة. فاهميني؟ هنشيل دي بقى، دي أنا حطاها عشان أنا عندي واحدة في النص كده بس كانت عميقة قوي، الحمد لله اتحسنت شوية. واللي جنبي الشريط اللاصق هحط لكم ازاي تستخدموه برضو، هحط لكم فيديو في صندوق الوصف. يا رب يكون الصوت واضح، يعني انا بحاول اعلي صوتي، بس انا بطبيعتي بصوتي ما بيبقاش عالي، ما بحبش اعلي صوتي قوي. المساج بقى، انا قلت اشيل دي، اشيلها وابدا اعمل مساج. ممكن اعمل المساج والتمارين في نفس اليوم. تمارين اليوجا 5 ايام في الاسبوع، المساج 3 مرات تقريبا في الاسبوع، ما يزيدوش عن كده، مرتين او 3. بفرك الجلد كده برفق، ممكن كده، واطلع وانزل كده من غير ما اسحب الجلد كده.
كذا طريقة. ممكن كل حركة نقعد فيها 30 ثانية من الحركات اللي انا وريتها لكم. اهم حاجة تمارين اليوجا عشان نقوي العضلات. وازاي المساج يبقى ناجح، هحط لكم رابط الفيديو برضو في صندوق الوصف. في صندوق الوصف في كل الفيديوهات بحط لكم روابط فيديوهات في صندوق الوصف، كلها عن الصيام المتقطع وعن تمارين اليوجا وعن المساج. عملت كده 30 ثانية، ممكن اعمل كده برضو، اغير في انواع المساج. دي كلها انواع المساج، ممكن تختاري حركة او حركتين من اللي انا عملتهم تعمليهم. ممكن ابدأ بالمساج بدقيقة بدقيقتين وازود لغاية ممكن ما اوصل ل10 دقايق في الجبهة بس بالتدريج، واحدة واحدة. بعد كده ممكن اعمل كده واعمل مساج برضو كده. يعني انا عملت كده، ممكن اعدهم مثلا 10 مرات او 20 مرة 30 مرة، برضو بوصل بالتدريج برضو الحواجب كده. بعمل بقى تصريف للسائل الليمفاوي وانزل لغاية عظمة الترقوة. انا عملت تمرين للعضلات اللي فوق. طبعا لازم اعمل مساج لفروة الراس، ممكن نعمله كل يوم 5-6 ايام في الاسبوع. ده اساس الاساس، القاعدة الاساسية. راسنا، دماغنا، قفانا، رقبتنا، عظمة ال- الخط ده بتاع الترقوة، الكتاف، المنطقة المحيط الكتف، هتشد حاجات كتير. يعني بصوا المساج ده مفيد جدا لكل الحالات. طيب انا عندي خطوط في الجبهة وعندي 111 واشتغلت عليهم كده، اسيب بقى الوجه او اسيب وشي لغاية ما يتراح على واشتغل عليه؟ لا، المفروض ان انا اشتغل على الوجه بالكامل. هحط لكم برضو روابط فيديوهات في صندوق الوصف اللي هو تحت الفيديو على طول. طيب ايه اللي يخليني ابقى ناجحة 100% في المساج؟ ان انا اراقب نفسي وانا بغسل مواعين وانا بعمل الاكل وانا بتكلم مع حد. لو راقبنا نفسنا هنتعود على ان احنا ما نعملش حاجة بوشنا. يعني انا دلوقتي مثلا آه، بعمل حاجة بطبخ، اعمل ليه كده واعمل ليه كده؟ ليه اعمل الحاجات بعضلات وشي اخليها تبقى مرهقة والوش يبقى دبلان والعضلات تضعف؟ انا عشان ابقى ناجحة في اي مساج في الوجه، ده الكلام المهم اللي انا بقوله له. اللي قاعد معايا لغاية دلوقتي هو اللي هيستفيد. ليه؟ لان بلاقي ناس يعني بعض التعليقات بتقول لي على سؤال والاجابة موجودة في نفس الفيديو. شوفوا الفيديوهات للاخر هتستفيدوا اكتر. انا اتعود وراقب نفسي ازاي؟ ان انا لما اجي اقطع ليمونه مثلا ما اعملش كده، لما اجي اقطع البصل ما اعملش كده، او اجي افتح حاجه اعمل كده، حد بيكلمني اعمل كده واعمل كده. ارهاق. حتى المراهقين الصغيرين تلاقي عندهم بدات خطوط، وبدا ده يظهر من الانفعالات المستمره بتضعف العضلات. كلام مهم قوي، حطوه حلقه في ودنكم. انا بقوي العضلات، ببدا في اي وقت. ما اقولش انا عندي 50 60 70، انا فوق 60 الحمد لله، نقول 65. شوفوا فيديوهاتي اللي قبل كده وشوفوا فيديوهات دلوقتي، هتلاقوا في فرق. والله اعلم طبعا، انتوا اللي هتقولوا مش انا مش هتكلم عن نفسي. انا لما بقول انا الافضل ببقى بشجعكم. نراقب نفسنا ونحاول دايما ان احنا ما نحركش العضلات كتير. مع الوقت هنتدرب على الحتة دي، هنلاقي ان احنا بنصلح الغلطات وما بنعملش غلطات جديدة. يعني بنصلح التجاعيد والترهلات وما بنعملش تجاعيد جديدة. ولازم تعرفوا حاجة، ان انتوا اول ما بتبدأوا بيتوقف تماما الترهل والتجاعيد اللي جاية. فانت بتبدأي
بتقولي انا مش ملاحظه نتيجه، لا، في نتيجه بتبان مع الوقت. المهم ان احنا نكمل. ويا رب الفيديو يكون عجبكم، ان شاء الله يكون هيعجبكم، واشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. جمالك جمال صحتك من طبيعة. بس بس بس